السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين يا رب تكونوا كويسين. النهارده هنتكلم على كلمه كده مصريه مشهوره قوي عندنا. ايه بقى الكلمه دي؟ يقول لك ايه؟ عمال يهمبك. اصل واحد بتاع همبكه كده. همبكه يعني ايه؟ يعني ما بيعملش حاجه. بيخدع، محتال. شغل كده اللي هو الثلاث ورقات والكلام ده كله. طب الكلمه دي اصلها ايه؟ الكلمه دي اصلها كلمه انجليزيه معناها كلمه هامبك. هامبك يعني همبك معناها احتيال، خدعة، مكر، حاجة كده ملهاش أي لازمة يعني. كلمة هام اتش يو ام يعني كلمة دندنة أو ها ها، بيعمل صوت ها كده. وكلمة بج اللي هي الحشرة أو البق اللي موجود، لما نجمعهم مع بعض يدينا بقى إيه؟ هامبج. هامبج يعني إيه؟ يعني حاجة كده ملهاش أي لازمة، بيقعد يلف حوالين نفسه كده، بتاع همبكة. بتاع ايه؟ همبكه. يبقى كلمه همبج يعني